حراي جزء المهارة presentation ناتك كم يجرك كم تقرب تحبرنا نيشي تمرتي الدليل اللهم عليه حجي تنزل لي أنا سوفتويرات زي عندك كمان بزح عين السوفتويرات اللي دلله تعانز كرئكم دلله خوجل حانتي كانتيجيا مالتي كانتيجيا خدت لنا كانتيجيا 7 كانتيجيا 8 كأون لعلت لكم قاعد بلتزه هجي أنا كانتيجيا 7 يخدكم presentation ناتك خا تقرب له مجدي PowerPoint زخون عينة presentation تتصحفك تتصحف له PowerPoint تزقد حلقة فيديو خا كانتيجيا هجي كانتيجيا خا انت يالله دحريلنا كو يقول على حج كانتيجيا تمصال يالا كانتيجيا انت يالله دحريلنا نتناتك دمصي كمول اي خيل اذا حجز ريكورد هون دله دمصي نبعلو بكانتيجيا ريكورد غبردلو كانتيجيا ستوديو زياتا كانتيجيا ستوديو بزح عينت ريكوردر يدلو تا زحاش دراخوا كن اذا كانتيجيا مخنياتو كانتيجيا ريكورد قبل الكاي بتوسخ دما edit قبل الكاي نتي presentation نات كمالتي زياتا كانتيجيا تبحل زي ابزي ريكوردر على نبزل علي دحرينا ريكورد ذا سكرين بلنا له او كليك ندحر غيرنا ريكورد يخون لنا مالتي بزي ريكورد سكرين علينا ريكورد باوربوينت دايركت لنا باوربوينت قد حال كان دحر دلي هايزي ازي اينا قن نمرز زي ريكورد سكرين تبل دلا ساينا نمرز حجي زي كانتيجيا ستوديو تاز جمركو انتات نت الدمص خاي قد حالكا بلاس نسئل خاون نفيديو كتكفتون تخيليها مالتي حجي ابزي ريكورد يتقبر دلو زي ريكورد سلا تقبر دلا تا دمص ترايه دلي انا تا فيديو ناتيسي اي دلخوان حجي اوديو تبل ابا كليك تقبر مالتي اوديو تبل علاتا حجي ريكورد سلا تبل دلا انتي اوديو فيديو الى امارات تتبنا حجي انا فيديو دحريليا فيديو ناتي بت نايزي اللابتوب ويكاتا ويب كام ناتكم جيرات قد حكا مالتي نت ناتكا داتا زاربك خلص تقدح قال انا قند مراتكو انتي اوديو تراي دلي فيديو ناتي سكي كرس اي دلخم حجي كم دليت كمالتي حجي زيات يا كانتيجيا ستودنت انت تقبريلنا تقدحكا تقدحو نز سكرين تقدحو نز غبر زلخو كله سكرين تقدحو دمصي تقدحو فيديو خا تقدحو مالتي حجي قصله اتي ناتكا صحفاتكا اب باوربوينت زيار ريكورد تقبر كم دلاله براندله حجي ابزي باوربوينت كل صحفاتي ادالي له بريزنت غبرد دله بزعبا مدمار دبل نقدامي كفلي ناتي ناتكم كاز تفعلالي بريزنتيشن كتقربو تدلي او تغبرو تخوليهم مالتي افتي باوربوينت صحيفكا تدالو باوربوينت كتفلت لك دحر انا كم تفلطوا اطراي وسيدي دلهم دحر دي نفلط خوينا كن ناي باوربوينت ناتا فيديو توتوريال ممهاري فيديو يدالو سلو زلهم نعاخ تكاتاتلوا تخوليهم تا فيديو توتوريال دحر قسيلنا تخاتاتيلنا نز باوربوينت كيلنا يلنا مالتي بريزنتيشن بمولو اوينا نصحفو حجي انا ابتي باوربوينت سلايد سالوا سلايد 1 زي ايناتي معرف كلته مدمر طرايات بال حجي ريكورد ابتي كانتيجيا كلتي انت حقاقيزن ينسرها كانتيجيا بزي تنري يالنا ازياتا زي انت انا ايديتين يا زي ايديت تقبرلو قال مدا كانتيجيا مسا انا كانتيجيا خانيش يالا زي خا مقدحيته ابزي نتزقدح دقدح دلهو ابزي اندحر طويقه ترأينا تقول زي ابزي اندحر طويقه دليتيا نزق زقدح دلهوس دليت كبير ايدلهم تبلاله مالتي ابزي خا بوز كا حنساب مالتي نزق قدح زلهوس حنساب دوا باليوم مالتي ستوب تيليا كن ودي اللهو مقدح ودي اللهو سلازي سيف تبلاله مالتي اوكي زي انا كانتيجيا اندحر تردياتنا
نابتا باوربوينت نخيد مالتي كامتيجيا أبزي أبوتا زيا حجي ولي عياس لزولخو كامتيجيا أمبر أبزيا كأيح كبابا لا ريكاردر يرسا ريكارد تبلا 1 نو 3 2 1 مسبلتك جمر مالتي شعو أبزيا باوربوينت نزيا باوربوينت يملس أبزيا باوربوينت كنت شفت F5 ندحر إلى شفت F5 ندحر إلى سكرين جمري presentation كجمري يبلا لخون باوربوينت مالتي شفت F5 ويكا سلايد شو أبزي لعلي ندحرينا سلايد شو مش بلا سلايد شو مستواكو from beginning يبلا after video tutorial أو يأتي له ناي باوربوينت أما هذا كم يجير كم تور from beginning إلى click قبله اوكي يبلا كم زمنا باش تمتعتلنا the PowerPoint has detected that your graphics card may not be configured properly for an optimal slideshow experience تبلنا إذا منالباش بتصبق كي قرب ديز ناتكا سلايد سعريف كايد الله مخناتو زي تحدث نجر قال له مالتي سو إلى أوكي بلا مالتي كم دي عن حيلاتنا أنا PowerPoint ناتي Windows 10 سلازخونه تي مايكروسوفت 2010 سلازخونه بخوم يا خم سات بلندلا أكتيفيت سلازي جوبركو سئلة جنن تاي يبلا أوكي يبلا جميل لا زي الريكاردر هنصح كمل لازم تحدله ESC أب كيبورد ESC يدور مالتي كمل لازم تحدله أب كيبورد ESC دمتاتي أتلا يا ريت أقول يا زيا مينيمايز قبلالني إز بلالو زي إز بتحت خطوة لأن كرأي بلون ريكارد خبر سلازهنا ديتا دليل كرأي أيد لهم سلايد شو from beginning are in بلالو مالتي زيا جميرات اللي على حجي سبيس بار ويكا إنتريت أو أب كيبورد معرف حدا إلى يجمر مدمار يبلا مالتي شعو سبيس بار كاتو ماليسا أسجيرات النلا سلايد تو ترانزيشن جيرا أسجيرات النلا زت عدا خوين الله تصحفة هاي الرأينا الله دحن كمال سيبزي زي بلاكي خون دلو أبزي دحن كله تسلم قوري وانا حبلي نمام هارد رئيس لازمانا دحر أزونا لني كم جيرات اللابزن تمليسنا تعادة دحين نمام هارد رئيس لازم هنا تحجنا بتاع بيجنين كتر حدا سلايد كليك قبر كنترول F5 يبلا ويدما سلايد شو from beginning يبلا معرف كلتا إلى يجلس مدمار كن مهارينا كمز داول كي يزارب ريكارد قبرنا له سبيس بار جيرا خا ناب سلايد تخيد قال أي مهرونا مدمار زبليو حجون كورات تمهرو رساسكم من تراسكم من أي ترسعيكم قال كترسعوا زيبلكم تريتا كالاتكم من عاداوكم من إيو ندابلكم دا قولتك يا خيد مالتي سبيس بار يدقبر نزي عند حرقاليت أودي سبيس بار قبر نزي نولدكم تصبوا مرأي خونو تبدل لازي عموداتا لاين تتحيف هذا السامس قولتكوا سبيس بار قبر be a good role model for your child إلى يقلصع نزيخا ولدكم نسو نسا صبوك قبرو خلو عدن قوام إلى يقلصع ندحر عدن يقومم زبالة أوتيتكم تيوم نزحش لو تخو قبرو يوم اندابالكو يقلص دحر كم دابالكو يخيد مالتي زي يقلصع كله ببحادة ترى ديكم كون تسفى قبر شعو أبزيا مودة تامس بزحكو سبيس بار دا قبركي يخيد الله سبيس بار بلا سلايد تقطل سلايد أحلفاتنا الله نابزي أحلفاتنا الله نزي أخا يقلص سلامتها يزي أسئلة قريبة يقلص مالتي مسود أخو قليتها سبيس بار بلا دحرنا بسخيد إذ معرف كلتا إلى مدمار قال مدمار انتهي مالتي مدمار مالت محواس مالتي ندابلكو إذي أنا بزخت حواس دليع قال دابلكو يقلص مالتي حجبزي أبزي أحن فلتاد لنا من الواش دتصحفيه لون زي كرسره أبزي دور عباي رايوا كرسر على حجي نزي كرسر انتي قبره رايت كليك قبر رايت كليك مسغوركو أبزي أمارات ستات أمزي أتلاقي لون نيكست دي حدا لها previous slide دي حدا لها last view دي حدا لها
go to slide number كندي slide دلي هذا ترين لا أنا دلي هذا لهجن right click مسجبركم أبزيا pointer option ياتو pointer option أبزي pen تبلا لاتن أو أكليك تجيره pen كتكونه ink color انت عينت pen ده دلي هاتو لنا لا أي عند دلي زي أي مرت كليك جبره تحرشعو زيا قطر حدا دور هي يبل كليك يجبر دلهم قطر خلت دور أبزلا يبل قطر سلسة بزلا كليك داغور كيدا خيدلو قاس داغر كحصف مخنيات شتت سلازم لك قطر بعد خابزلا يبل تردينا قطر حدا قطر خلت قطر سلسة قطر بعد حجب ز حدا نيرا زيات صحف حجر يخم شتت الى تنمش رايت كليك جبر كيدا بزي مدمسس إيريز أول على بزي إيريزر حنتي إيريزر يدلي بزي أجيرة دمسس يبلا مليسة بوينتر آتو أبزي أخيد تتنكي حجين يزحفا مالتي هذا يبل حجري خما هذا تتحفا كليك دا غوركي ليفت كليك مالتي بلاس زي سلسة اللوا بزخ يبل سلسة يزحف بوينتر ايزي سلسة شتت يدو لكان دحر ماوس تتكم كون مالتي افتح هذا شتت هايب لكان هذا تدمر سلسة كنده يخون بلهم أربعة صبو أربعة إلى بزيخة يتصحفا مالتي كان زيادة قولكو يخيد دحريقة تصل نزيخة أخوم يجلز زوم تمهارو هم زيهم داولكو يجلز ندا قولز كوها بوينتر دحر دالي رايت كليك قبر نابزي أطوق نابزي أمتس دحر كلر قير دالي نايت بيرو نايت إنك ناتي تسألين ولا ندحر دالي إذا قطر حدا تمهارا يبل إذا أخي إذا خا قطر خلتي ندابلكو يجلد مالتي كم زي مسلتي presentation أقرربا مسود أخو ESC على كيبورد ESC escape مالتي يتوه تيجي صحف كاس كيف كتقولوا تدلدي خا تبلن لا دار دلي إزتاد صحف كوز خمسات مالتي عند حد يدله discard بلا عند حد دلي خا كيبي بلا discard دي خا كنت بلا ما مزحت جزء هجنا بوينتر ناتي باوربوينت مليسات نلا مسود أخون تيجبر أبزي أستوب قبله ستوب مسبولكو سيف دابلكو يخيل مالتي سيف دابلكو مسكوتكو أبزي ختم ثانية نابزي أختم ثانية دحر شعب زمسم تعتني أبزي تراك كمتي تراك يدمت أبزي كريك ميدا عندهون تراك خفتي خدتناتي زسرحكو قد محج تراك كاو خفتي أبزي زسرحكو ولا أبز السرح كله دخون تراك خفتي قد محجسي زسحفكو زسرح كله مالتي بخمزي زغمت تتراك جريد سرنا ابنت أبزي عجيري الله جريد 1 مالتي جريد 1 شابتر 3 دبل كليك مسجور كم زيادة مسألة سيف مسألة خمسة مسألة أوكي أحط بروحله أوكي تبل مالتي بقى أبزي أمزيات من الله حجزي بلاي مسألة زيادة تخيل يعني أبز الشر دابلت تخيل كم زي دابلت تخيل أبز مسبت حكا دحر كتقورت على ريحة أبزي دحر زي دلخايا إذا بقدر ميدلو دي دلخايا كاتب لا مالتي تزي كونه كنترول إكس تبلا كاتن دحر دليخا مالتي سبليت يتا عند إيديت نقبل لا سبليت دحر الكلام زي حقها إس ترايخا تبلا كنترول إس سيفي إس تيلكا كون استيقين على تغوريت على شعو كساب زولو ايدلو خوان دحر كوينو ات بوينتر كتو تخلها قالنا ابنت ايت دليني حسو خره اس قبر ابزي كليك قبر دليت يبلا تاين قبر اب كيبورد دليت نبلا دليت كوين الله زوم علينا ابزي قال كن ردا دلنا اوكي ابزي زوم تردياتنا لا تراكسي يزرغحالو ترليخها يچبطو مالتي قال أبزي لايبراري لنا لايبراري أبزي كليك مسكبرنا كابزي ني introduction دخونا كدم ستات مس سؤلو كمزي ناي تمرت عينت قلقل لنا أبزي تات لنا أوديتا دلينا ها أبزي لنا دخونا أوديتا أبزي لنا نرين لنا حجبزي أوديزي أبزي دليت كات مرت سدليخا خانات كأودين دحر دليخا
ناتكا أوديو زسرح كي أخاب استفعل عليه تدلي خاخا نداي تقبر أبز import media لنا import media تبلا كابز استفعل عليه زسرح كيو أبز دبل كليك نسقبر كان أبز يعطو مالتي نابنت أنا ناتي السرح كو in introduction دخونا ندبول كوا كم نتزين أبز يا أميت إيه للخون ني introduction دخونا نأبز له intro دبول كوا حجنا زيا نابنت زيا كلاسيكال زيا intro نبلا وي زيا intro كلاسيكال 1 تبلا قلت دونجي هذا أنا تيجي زي أتصبغتي لحر مريض زي انت يقبر نزيا هولد قبر يحزة حيزة نابزيا كام تيجي أتوي أبز أتوي بلا أتيات اللي دحر شعو أوديو أدن أوديو بوزح أوديو تاتكتو تدخل عز تفعل عليه باك جراوند دخونا كمالتي أبزي سحيبة خمس جيرة يتوى مالتي أوديو أتي اللي ألا زي أوديو كدق مان دحر دلي أب كلهم دحر دلي أبزيا كليك قبر كنترول سي يبلا كوبي مالتي شو كنترول في يبلا تدقم كنترول في يبلا مالتي تدقاقم على نسا حانديا كم زي كبرو مالتي قال اب كم تيجي توسخ زلنا ابزي كول اوت الو ابزي كليب الو زي كليبات ناتكا زرئي كاي لايبرر زرئينا هنا ني انترودكشن غلغله زخنا كاي قال كول اوت الو كول اوت كا زتفعل عليه عينة كول اوت الو ابتي نات كدام حركه خلخاس امونغو كاب بتي بين رينامش إنك كلر بين قال دبل كابو تتحفز بازن لحد اللي خمالتي أبز زتفعل عليه لنا نري لنا أبزي قرب دمتاتي أتلونا يقول عقله يا ريت أبز شعو دبل كليك مسجبرك أبز مزيله أبز أتيات اللي على نات كدار خاص أخبيب يبلو أرون ده دلي خا أرو على كذي دبل كليك مسجبرك أبزي أت أوكي زي لايبراري كول أوت رينا لنا تكست ده دلي خا صحف كود ده دلي خا أبز أت كليك تكبر أبز مزيخا تخونا تتصحف مالتي أبتنات كأتلو أبتي فيديو أبز تفعل عليه عينة كول أوت على مالتي تدلي خا خمس عينة ككم تتمر تخزر دال خا زوم بان كأنتايو زوم إن بان زي دام هركا خلخاس زوم مغوغو نتي أفهلي خانا زاناتي كور أيسر سلزهونة تبو أيسر رحنا دلاتي كم تيجي أمبر أبز زوم نزي أتراي فلي أغرب يبلو مالتي زي أتراي تمالكوتوا اتخالب بلاك بورد دي ويقالسي دحاني يسنحي لنا أبزي أغرب كبلان دحدلي زي الزوم بان تبحل زوم بان أبزي اللاتكا الزوم بان دوريشن يبلنا لوزي هجي كم زي تبلو تخليها زي الزوم زي أبزي أيزر لها هجي ترأينا لبزيا اساس كاسي لوسي زوم غبر مالتي كان تطري لدي كونس زوم اذا خا خندم تاي زوم يخدل يخا اذا نابز اندحر ماليسيا مولو سكرين مالتي ازيا كن مولو سكرين دي كونس ازيا طراي وسيد له سغاب زيا طراي وسيد الله ابزي اوديو زيا خا اغداسيته اوديو كتملخلخا كم زناي حج دربوش ندلو ناي چرارو دمصي شش دبل غلغل اندحر الله ابزي خاليتي كليك غبري نزاع خمزي عين الدمسي نتهشش دبلة تلقس على مالتي القيساتا نتين شش دبلة بمولان القيساتا إذا فوليوم أبي نت تملي إيه دلخص قرب دحر دمسي تحيتو نيرو إذا فوليوم أب بلا إذا أوكي فوليوم أب ندحري ليه أول له مالتي دحر فوليوم داوني ليخا نتحت غيد الله قال از فيد ان مالتك كجمر كله فوليوم سي سيلو دابلي يخيد دحر دلي زيا ريخما زيا ملكت غيره زيا خا كودو خلخا فيد اوت قاس دابله دود كم ز اب زفال على موسيقاتا دخون مالتي زياتنين
add audio points تات كم زوس خيازيا زي هار remove دحري لها remove قبره مالتي يسيبلا remove خوين له اوكي إذا transition بوزح ناي كامتيجيا تصبو ايكون كم تزرعخو ግን አሞንጎ ትራንዚሽናት ዝለና ማለቲ ተወሳኽ እንደሐደደ ሃግን ከርሰር ኢፌክት ልባሃል አለ ታይትል ተወሳኽ ታደል ሃ ቮይስ ናሬሽን አብረስ ይኸው ተወሳኽ እንደሐደደ ሃ ሪከርድ ካሜራ ትዝበልና ይ ፒክቸር ኢን ፒክቸር ካ ናትካ ስዕልስ ናትካ ቪዲዮስ አው አሞንጎ خራ ኸሎ ማለቲ ካፕሽን አለና ካፕሽናት ካ ከምቲ ኮል አውት አይነት ኩዊዚንግ አለና ብዙ አይነት ተቀመጡልና እዚ አው ኸለና እንሪያ ማለቲ እዚ መስል ናይ ካምቴጂያ ምስወዳኻ سراريحكا دمسا تعراريخا كول اوتي اتيخا زغودلا غديلكا زيدل دمسا مسغدلكا زيدل زربا زتزاربكايو كله مسغدلكا كله اديت غيركا مسوداخا ابزيا بروديوس اند شير تبلدلا ابات خيد مالتي ابزيا كليك تجبر بروديوس اند شير تبلا اذن منتاي سيف نخت غوغو سيف ب HD إنا نقبره HD نبلا next نبلا شو أبينا يخدليها أب كي بوكس تبلنا اللاناتي كي أب كي بوكس تدلي أب كي بوكس أب ديسكتوم تحدلي ديسكتوم أبزي أبلا أبزي الشم نايتي زرح قوة يهبا مالتي أوكي بلا زي organize produce files into subfolders بفولدر غير دخو أمت الكاتب لنا أوكي بلا تدلي show production results production كندي بتصيح خمسة أريني قال مالتي play video after production مسود آخر save جركي أريني مالتي دحريو كله كم زد لين مسملاخو finish يبلا finish دحري له save كتقبر تجمرات تزبط قوة سلازم بار كم زي مثل ناي كامتيجيا presentation كم يجير كتقرب كامتيجيا زي مثل ترديكم كون تسفى قبر من الباش توسخ تتاتلنا بوقتر تليفون اب سكرين درو قطر تليفون غيركم تروحوا نزكالي thank you